جوج ديال البيضات، نصف كأس من السكر، كاس ديال الزيت ما عامرش، زيت وفلون، كاس ديال الحليب ما عامرش، 10 ديال المعالق ديال الطحين، جوج ديال الخمارات، الفرن déjà سخناه على 150 درجه. غنجيب واحد كاسرونه نحطو فيها ال flan وكاس ديال الحليب والسكر، معلقه السكر، الكيك خرجناه من الفرن. خاص الكيك يكون سخون باش يتشرب داك ال flan. غنخرجوه نكبو عليه داك ال flan اللي صايبناه. زينت الكيك بشوية ديال الشوكولا باش يعطي واحد المنظر اللي زوين. ها هو كي كيجي في الاخر، كيجي مفشفش زوين ورطب بزاف بزاف.